3, 2, 1. الأرض مش كورة ولا بتلف ولا حاجة. الأرض مسطحة ومفرودة، والقرآن الكريم هو اللي قال كده بوضوح. ربنا قال عن الأرض إنها سطحت وفرشت ودحاها، وقال إن الجنة عرضها السماوات والأرض، وطالما الأرض لها عرض وطول عمرها ما هتبقى مدورة. وقال إن الشمس تجري لمستقر لها، يعني الشمس هي اللي بتجري وبتتحرك مش الأرض. انتوا بقى بتضحكوا على مين وبتمشوا ورا خرافات ناسا والتلسكوبات ليه؟ ومصدقين إننا عايشين على كرة طايرة في الفضاء. دي نوعية تانية من التعليقات اللي جات لنا على فيديوهات كروية الأرض اللي عملناها قبل كده، واخترنا برضو إننا ما نردش عليها بالكلام ونعمل عنها فيديو مخصوص. فيا ترى الكلام ده حقيقي فعلا والقرآن قال كده عن الأرض، ولا المشكلة في فهمنا إحنا لسبب نزول الآيات ولغة العرب وتفاسير أئمة الإسلام؟ كل ده هتعرفوه بعد ما تكملوا الفيديو ده للآخر، فركزوا معايا جدا، لأن زي ما انتوا شايفين المرة دي الكلام ملوش علاقة بالعلم والتجارب. الكلام المرة دي في صميم الدين، وكل كلمة هتتقال النهاردة ممكن تغير كل حاجة. السلام عليكم اعزائي الاميجوس، طيب الله اوقاتكم بكل خير اينما كنتم. اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من سلسلتكم لمعلومات. في بلاد الاندلس وتحديدا سنه 440 هجريه، يعني من اكتر من 980 سنه، كان في عالم قاعد في مجلس العلم بتاعه، وفجاه دخل عليه واحد من عامه الناس شكله مرعوب ومخضوض، وقال له: الحقني يا امام، في ناس بتقول ان الارض كوره مدوره وطايره في الجو، وده كده بينفي ايات القران اللي بتقول ان الارض ممهده ومسطحه. الإمام مسك القلم بهدوء شديد وكتب رد حاسم فضلت كتب التاريخ محتفظة بيه لحد النهاردة. الإمام ده كان ابن حزم الأندلسي. عارفين كتب إيه للراجل اللي كان خايف ومحتار ده؟ كتب في كتابه الشهير الفصل في الملل والنحل بالحرف كده: إن أحدا من أئمة المسلمين المستحقين لاسم الإمامة بالعلم لم ينكروا كروية الأرض، بل الأدلة من القرآن والسنة قامت على أنها مدورة كالكرة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مفيش حد من ائمة المسلمين الكبار اللي يتقال عليهم علماء بجد انكروا ان الارض كروية، بل بالعكس، الادلة من القرآن والسنة بتقول انها مدورة زي الكرة بالظبط. المشهد ده اللي حصل من مئات السنين بيثبت لك ان اللخبطة والتشكيك ده مش وليد النهاردة، ولا بسبب السوشيال ميديا ووكالة ناسا. ده كان في ناس زمان برضو بيحصل عندهم نفس اللبس، والعلماء كانوا دايما بيحسموا القصة دي بحاجتين: فهم لغة العرب وتفسير القرآن صح. ومن هنا بقى تعالوا نفتح أول آية معانا ونشوف الحكاية من أولها. أول ادعاء وبيعتبر السلاح الأول لأصحاب نظرية الأرض المسطحة هو الآية دي. بيطلعوا ويقولوا بقمة الاطمئنان: الآية بتقول بوضوح سطحت، يعني الأرض بلاطة مسطحة ومش كورة، فبلاش تضحكوا علينا. الإمام الطبري في تفسيره بيوضح إن الآيات دي نزلت ردًا على بدو الصحراء اللي كانوا بيستغربوا كلام النبي صلى الله عليه وسلم عن البعث والقيامة والقدرة الإلهية. فربنا سبحانه وتعالى بيكلمهم بلغة المشاهدة المباشرة، بيلفت نظرهم لأربع حاجات حية بيشوفوها بعيونهم طول ما هم مسافرين فوق جمالهم في الصحراء. أول حاجة الإبل، الكائن اللي راكبينه وشايل حاجتهم ومستحمل قسوة الطبيعة الصحراوية. تاني حاجة السماء، السقف المرفوع فوق راسهم من غير عواميد وما بيقعش. تالت حاجة الجبال، وهي الأوتاد الثابتة العالية اللي شايفينها من بعيد عشان تثبت الأرض. وآخر حاجة الأرض الممتدة والمسطحة تحت رجليهم ورجلين جمالهم عشان يعرفوا يمشوا ويعيشوا عليها. المشهد هنا مش مشهد معمل فلكي ولا قياسات هندسية من الفضاء الخارجي، ده مشهد بصري لإنسان واقف على الأرض. أما بقى المعنى اللغوي، فكلمة سطحت في لغة العرب أصلها من سطح الشيء، يعني سهله ومهده وبسطه. والسطح في اللغة هو أعلى كل حاجة ممتدة ومتمهدة عشان تعرف تستقر عليه. وهنا بقى التناغم العلمي والمعجزة القرآنية اللي بجد. أي جسم كروي عملاق في الكون زي كوكب الأرض كده اللي نص قطره أكتر من 6300 كيلو متر، لو انت واقف عليه بحجمك البشري الصغير، عينك في الرؤية المباشرة مش هتشوف غير المساحة اللي تحت رجلك اللي بتكون مسطحة وممتدة تماما. وده نفس مثال النملة والبالونة اللي شرحناه في الفيديوهات اللي قبل كده. ربنا سبحانه وتعالى هنا بيوصف نعمة تمهيد السطح للإنسان عشان يعرف يبني ويمشي ويعيش، مش بيوصف الشكل الهندسي المجمل للكوكب وهو متعلق في الفضاء.
وده بالظبط اللي فهمه كبار أئمة وعلماء الإسلام من مئات السنين قبل وكالة ناسا وقبل رحلات الفضاء. فقال الإمام ابن حزم، اللي على فكرة اتوفى سنة 456 هجرية، في نفس الكتاب اللي ذكرناه قبل كده: وإن أحدا من أئمة المسلمين المستحقين لاسم الإمامة بالعلم لم ينكروا كروية الأرض. وأما قوله تعالى: وإلى الأرض كيف سطحت، فإنما يعني بسطها وتمهيدها للإنسان وهو واقف عليها، وهذا لا ينفي كرويتها في ذاتها. يعني ابن حزم بيوضح ان مفيش عالم بجد بينكر الشكل الكروي للأرض، والقرآن لما قال سطحت كان بيقصد انها متمهدة ومبسطة للإنسان وهو ماشي عليها، وده ما ينفيش أبدا انها كورة في أصلها. أما بقى الإمام الفخر الرازي في تفسيره الكبير مفاتيح الغيب قال كلام يتوزن بالذهب: إن الكرة إذا كانت في غاية الكبر كان كل جزء من أجزائها يشاهد كأنه سطح مستوي، فالآية تشير إلى تمهيد السطح للناظرين ولا تنفي كروية الجرم الكلي. الرازي هنا بيشرحها بمنطق هندسي عبقري، بيقول إن الحاجة الكروية لما تكون كبيرة جدا في الحجم أي جزء صغير منها بتشوفه عينك بيبان كأنه سطح مستوي مفرود، فالآية بتوصف اللي عينك شايفاه من تمهيد ومش بتنفي إن الكوكب كله كورة. وبيجي الشيخ ابن عثيمين في عصرنا يأكد نفس المعنى ويقول: الأرض كروية الشكل في المجموع والجملة، ولكنها مسطحة بالنسبة للناظر لصغر حجم الإنسان مقارنة بعظم الكوكب. يعني الشيخ بيأكد أن الأرض كروية كمجمل، بس هي مسطحة للعين المباشرة بسبب صغر حجم الإنسان مقارنة بحجم الكوكب المرعب. يعني باختصار كده الآية بتوصف اللي عينك شايفاه عشان تحس بنعمة التسهيل والاستقرار، والعلماء أثبتوا أن التسطيح الموضعي ده هو أصلا جزء طبيعي جدا من كروية الأجسام العملاقة. ومن كلمة سطحت نروح على طول للآية التانية اللي بيستندوا عليها، وهي قوله تعالى في سورة النازعات: والأرض بعد ذلك دحاها. بيطلع الادعاء ويقول لك بكل ثقة: أهو ربنا قال دحاها، ودحاها يعني بسطها وفرشها وخلاها مسطحة زي الصينية بالظبط. تعالوا بقى نفتح معاجم اللغة العربية زي كتاب لسان العرب لابن منظور ونشوف أصل الكلمة دي إيه عشان نفهم. ابن منظور قال في لسان العرب: الأدحي والإداحي والأدحية مبيض النعام في الرمل، ودحى الأرض أي بسطها ووسعها. يعني إيه بقى الكلام الغريب ده؟ عارفين النعامة لما تيجي تبيض في الصحراء بتعمل إيه؟ النعامة مش بتجيب مسطرة وتخلي الأرض بلاطة متساوية، النعامة بتيجي برجليها وتبطط الرملة وتوسعها وتعمل حفرة صغيرة شكلها بيضاوي ومنحني على قد البيضة عشان البيض يستقر فيها وما يتكسرش. المكان ده عند العرب زمان كان اسمه الأدحية. فلما ربنا يقول دحاها يعني مهد الأرض ووسعها وجهزها للحياة، بس في نفس الوقت جهزها على شكل بيضاوي منحني زي عش النعامة والبيضة بتاعتها. يعني الكلمة نفسها في أصل اللغة بتثبت التدوير والانحناء ومش بتنفيه خالص، وده بالظبط اللي فهمه علماء المسلمين من مئات السنين. فشيخ الإسلام ابن تيمية في كتاب مجموع الفتاوى قال نصا: اعلم أنهم أجمعوا على أن الأرض على هيئة الكرة، وأن حركة الأفلاك دائرية، ونقل ذلك غير واحد من أئمة المسلمين كأبي الحسين بن المنادى. ابن تيمية هنا بيفهمنا أن علماء الإسلام من زمان جدا أجمعوا واتفقوا كلهم أن الأرض شكلها كورة، وأن السماء والكواكب بيلفوا في دوائر، ومفيش عالم بجد قال إنها مسطحة. يعني باختصار كده كلمة دحاها زي ما بتعمل عش النعامة بالظبط، بتفرش المكان وتجهزه بس في شكل منحني ومدور. فالدحو هو تمهيد وتوسيع متناسق تماما مع الشكل الكروي للأرض. وبعيدا بقى عن أشكال السطح بيجي ادعاء ثالث بيحاولوا يدخلوا منه من الناحية الهندسية لما بيستشهدوا بالآية الكريمة اللي بتقول: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. بيطلع الادعاء ويقول لك بذكاء شديد: إذا كان عرض الجنة هو السماوات والأرض محطوطين جنب بعض، يبقى الأرض مفرودة ومبسوطة بالطول والعرض جنب السماء، وده معناه إنها مسطحة ومش كورة، لأن مفيش دايرة لها طول وعرض. وهنا بقى مربط الفرس، وعشان نفهم معنى الآية بسهولة لازم نرجع لبلاغة لغة العرب وطريقة كلامهم. تعالوا الأول نشوف أئمة التفسير زي الإمام الطبري والإمام القرطبي قالوا إيه في تفاسيرهم عن المعنى ده. قال الإمام القرطبي في تفسيره الجامع لأحكام القرآن:
ذكر العرض لينبه على الطول، لأن العادة جارية بأن العرض أقل من الطول، فإذا كان عرضها مثل السماوات والأرض فما ظنك بطولها؟ والمقصود هو المبالغة في وصف اتساعها. تخيل معايا كده لو عندك أوضة في البيت، دايما العرض بيكون أصغر من الطول، صح؟ فلما أقول لك الأوضة دي عرضها بس قد الملعب كله، يبقى طولها هيبقى عامل إزاي؟ هيبقى مرعب وأكبر بكتير. ربنا سبحانه وتعالى لما بيوصف الجنة وبيقول إن عرضها قد السماوات والأرض، مش بيقيس مساحة بالمسطرة، ربنا بيفهمنا قد إيه الجنة واسعة جدا وكبيرة فوق ما عقلك يتخيل. وده زي بالظبط لما تقول لصاحبك بالبلدي كده: ده فلان عنده أرض لو رمح فيها الخيل ما يجيبش آخرها. هل أنت تقصد إن أرض الراجل واخدة شكل مربع أو مدور؟ لا طبعا، أنت تقصد إن أرضه واسعة جدا جدا. وبرضه الإمام الفخر الرازي في تفسيره قال كلام مهم جدا: هذا التمثيل للتقريب إلى أهل الورى، إذ لا شيء عندهم أعظم من السماوات والأرض، وليس المراد منه حصر التشبيه المكاني. الرازي بيفهمنا إن ربنا بيضرب للناس المثل بأكبر حاجتين عيونهم شايفينها في الكون: السماء الواسعة والأرض الممتدة، عشان تقرب لعقولنا قد إيه الجنة كبيرة وواسعة، وملهاش أي علاقة إطلاقا برسم شكل هندسي للأرض إذا كانت بلاطة ولا كورة. معنى كده إن الآية بتشرح عظمة اتساع الجنة في عالم الغيب مقارنة بأكبر حاجات إحنا بنشوفها، وما بتحددش أي شكل هندسي للأرض. ومن وسع الجنة نيجي بقى للشبهة الخاصة بالحركة والشمس، واستشهادهم الشهير بسورة ياسين اللي ربنا سبحانه وتعالى بيقول فيها: والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. الادعاء هنا بيطلع وبيقول لك بكل ثقة: القرآن قال الشمس هي اللي بتجري، وده دليل ان الشمس كشاف صغير بيلف فوق أرض مسطحة وثابتة ما بتتحركش. تعالوا الأول نشوف أئمة التفسير زي الإمام الطبري والإمام ابن كثير قالوا إيه في تفسيرهم عن النص ده. قال الإمام ابن كثير في تفسيره، تفسير القرآن العظيم: أي تسير دائمة لا تكل ولا تقف، وكل من الشمس والقمر والكواكب لها فلك، أي مجرى في السماء يسبحون فيه أي يدورون فيه. وقال الإمام الطبري في جامع البيان: وكل في فلك يسبحون، يقول وكل ذلك في فلك، والفلك هو الدائرة المدارية التي يسبحون فيها أي يدورون ويجرون. يعني أصحاب نظرية التسطيح فاكرين أن العلماء لما بيقولوا الأرض بتدور يبقى معنى كده أن الشمس قاعدة ثابتة في مكانها ما بتتحركش خالص، وده مفهوم قديم ومغلوط جدا. الشمس مش واقفة في مكانها، العلم الحديث والقرآن متفقين 100% إن الشمس بتسري وتجري في الفضاء بسرعة مرعبة بتعدي 800 ألف كيلومتر في الساعة، وبتدور حوالين مركز مجرة درب التبانة، وسحبة معاها كل الكواكب اللي حواليها بما فيها كوكب الأرض والقمر في رحلة دائرية مستمرة. عارفين عاملة زي إيه؟ عاملة زي الأم لما تكون ماشية في الشارع وسحبة وراها أطفالها الصغيرين وماسكاهم في إيدها. ماما بتتحرك وبتمشي والأطفال كمان بيتحركوا معاها وحواليها في نفس الوقت. وربنا سبحانه وتعالى لخص المفهوم العلمي العجيب ده في كلمتين في الآية: وكل في فلك يسبحون. كلمة كل في اللغة دي اسم شمول بتضم الشمس والقمر والأرض وكل الأجرام السماوية، وكلمة يسبحون جاية من حركة العوم والسباحة في المية. يعني الكواكب والنجوم مش طايرة في فراغ عشوائي، دي بتعوم بتناسق في مسارات دائرية وكروية محددة بدقة. يعني باختصار كده الآية مش بتقول إن الأرض ثابتة والشمس بس هي اللي بتتحرك، الآية بتفهمنا إن كل الكواكب والنجوم في السلسلة الكونية دي بتجري بتناسق وتسبح في مساراتها من غير ما حد فيهم يخبط في التاني. ولما نربط بقى كل الآيات اللي فاتت دي ببعضها بنوصل للآية القاطعة اللي حسمت الشكل الهندسي للأرض من جوه القرآن نفسه وبدون أي احتمال للشك أو الجدال: خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. تعالوا الأول نشوف كبار العلماء المفسرين وأئمة اللغة قالوا إيه في شرح كلمة يكور بنص كلامهم. الإمام ابن حزم قال: وهذا أوضح بيان في كروية الأرض، لأن تكوير الليل على النهار مأخوذ من كور العمامة، وهو إدارتها على الرأس على سبيل التدوير، والتكوير لا يكون إلا على جسم كروي تدور عليه.
وقال الإمام الفخر الرازي في تفاسيره: التكوير هو إدارة الشيء على السبيل الكروي، ولما كان الليل والنهار يتعاقبان على الأرض وجب أن تكون الأرض كروية ليصبح هذا التكوير. يعني إيه بقى كل الكلام ده؟ عارفين كلمة التكوير دي جاية من إيه في أصل لغة العرب؟ جاية من حركة لف العمامة. عارف لما جده بيجي يلف الشال أو العمامة الطويلة على راسه، هو بيلف القماش المفروض على راس مدورة ومكورة بانتظام. تخيل معايا بقى هندسيا، ينفع تفضل تلف قماش بشكل دائري على كتاب مستطيل أو صندوق مربع؟ طبعا لا. القماش مش هيلف بشكل كروي متناسق إلا إذا كان الجسم اللي بيلف عليه هو أصلا كورة. وده بالظبط اللي بيحصل كل يوم. الأرض كورة بتلف حوالين نفسها، فالنور اللي هو النهار بيلف يدخل على الضلمة اللي هي الليل، والضلمة تكسو النور من الناحية التانية بحركة دائرية مستمرة ما بتوقفش. لو الأرض دي كانت بلاطة مسطحة زي الترابيزة أو الصينية، كانت الشمس أول ما تطلع هتنور الأرض كلها في نفس الثانية، وأول ما تغرب الليل ينزل على الكوكب كله في نفس اللحظة. لكن الواقع اللي بنشوفه إن مصر عندها ظهر وأمريكا عندها ليل في نفس الدقيقة، بيثبت إن النور والضلمة بيلفوا ويتكوروا على جسم كروي. يعني كده كلمة يكور هي البصمة القرآنية القاطعة اللي بتثبت إن الأرض كورة، لأن الليل والنهار مش بيلفوا ويتكوروا إلا على شكل مدور زي الكورة بالظبط. ودي يا أميجو كانت الحقيقة الكاملة بالورقة والقلم. القرآن الكريم كتاب هداية وإعجاز، نزل بلغة عربية مبينة، وعمره ما تعارض مع العلم أو الحقائق الملموسة. التعارض بيحصل بس لما نقطع الآية من سياقها ولغتها، وننسى إن كبار أئمة الإسلام فسروا الكروية دي من مئات السنين. ربنا خلق الكوكب ده بنظام ودقة وإتقان، وجعله كورة معلقة في ملكوته ممهدة ومسخرة عشان نعرف نعيش ونعمر فيها. الملف ده اتقفل تماما، واحنا ردينا على كل التعليقات اللي جات لنا، والرد ما كانش من عندنا ولا من كلامنا، ده كان من كتب اللغة وتفسير القرآن الكريم ورأي أئمة الدين. ومع ذلك احنا في انتظار أي رد أو تعليق في الموضوع دوت أو في أي موضوع تاني، وهنرد عليه أو هنعمل عنه فيديو مخصوص. دلوقتي بقى جه دورك يا بطل، انزل تحت في الكومنتات وقول لي ايه أكتر رد لغوي أو شرعي أبهرك في حلقة النهاردة. في النهاية لو الفيديو عجبكم ما تنسوش دعمونا باللايك والشير على أوسع نطاق عشان غيركم يستفيد. كان معكم الهستوريادور، نستودعكم الله.